صباح الخير والبرد والجليد. اليوم يوم السبت، يعني weekend عنا، فحبيت صور لكم هيك الفطور اللي غالبا نحن بنعمله وقت ال weekend، الفطور السوري طبعا. فبلشت أول شي سلقت الحمص اللي نقعته قبل بليلة، وقررت أعمل تسقية تبع الفقسة وتسقية تبع البدوين تبع اللبن. فأنا عاملت لكم فيديو قبل بالطريقتين. هون بلشت أحضر كمان صحن الخضرة، إجباري البصل مع التسقية تبع الفقسة هاي ضروري يعني. وهذا المخلل أنا كمان عملته على إيدي وعملت لكم فيديو فيه، والمكدوس كمان عملته على إيدي وعملت لكم كمان فيديو فيه. وهيك فطورنا التقليدي صار جاهز. بتمنى يكون الفيديو عجبكم، وحطوا لي like واشتراك بالقناة، وسلام.